السلام عليكم. وعليكم السلام. معلم. اهلا وسهلا، تفضل. جارك يعني حضرتك مترجم؟ ايه تفضل استريح. معلم انا استاجرت من واحد تركي. إيه. وانا ما بعرف اترجم، بدي بس حدا يطلع يترجم لي، فجارك قال انه انت هون فاتح مكتب إيه، ترجمه. تكرم عيونك. اذا وين صاير البيت؟ شغله نص ساعة، هون بعد 4 5 ساعات. نص ساعة. ايه نص ساعة بس ترجم لي. حبيبي نحن بالنسبة للساعة بناخذ 50 ليرة. يعني نص ساعة 25؟ لا ساعة كاملة 50 ليرة بطلع معك، بس طجت الساعة باخذ زيادة 50 كمان. طب 40 مشية. 50 بالاخير. طيب روح بس نخلص بعطيني. لا حيسبني، تفضل. حيسبني هلا ونطلع معك نترجم. صار لك زمان هون فاتح إيه. مكتب؟ كم صار لي 4 5 سنين هون. بتعرف تحكي تركي نظامي معناتها. تمام الحمد لله اذا هيك. بس اقنعنا يا اعطينا البيت، الله يوفقك. إيه، هلا بنشوفها تكرم. تفضل معلم، هي 40. اذا طجوا الساعة بتعطيني 50 كمان. لا، لا، إن شاء الله، 5 نص دقائق، ساعة، دقيقة نص ساعة. دقيقتين ما بعرف. نص ساعة شغلتني. المهم هدول 10 معلم. تمام؟ ماشي تكرم. تفضل خلينا نتوكل على الله. يلا. بدك تروح بالسيارة ولا ماشي؟ معك سيارة يعني؟ ايه في سيارة بس بدك تدفع زيادة. لا خلينا نروح ماشي، امشي تعال لك. ماشي ليش مش رياضة، تعال. ابني طلع على المكتب 5 دقائق وجاي. هذا هو البيت. السلام عليكم. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Ne istemişsiniz? رح ترجم اشبه؟ Selamun aleyküm. عليكم السلام. Ben جاي استأجر له البيت لسان. نعم مثل ما. Ne dedin sen anlamadım ben. Abul فوت شوف البيت. يلا فوت. Allah Allah ne istiyorsunuz siz ya? Bela mısınız ne? Ya nereye gidiyorsunuz? معلم عجبني البيت على فكرة. Nereye gidiyorsunuz? المطبخ منعزل له له له. Niye bakıyorsunuz? Ben بيقول sen بيت كويس. ايه يعني الا Ne عجب. dedin sen anlamadım ben. تعال شوف هالغرفة، تعال شوف الله. الغرفة. تعال تعال. Ya bunlar ne ya? Dediniz. والله البيت حلو، انا عجبني معلم، والله كثير حلو. ان شاء الله نتكل على، بس سأل لي اياه هذا بدي اجر بعفش ولا بدون عفش؟ Sen بيقول لبان بدك تعطيه الايجار البيت بعفش ولا بدون عفش لبان؟ Ya sen ne diyorsun anlamıyorum قد ben. ايش هي السان بان؟ ما عندك غير سان بان وعم تحكي بالعربي، شايف شو الترجمة هي زي الدخان. Sigara içmiyorum ben. ما بدها؟ İçmiyorum. اول مرة بشوف تركي مشحاي. خلص لي ترجم لي. Sigara yasak burada. ولا بدون عفش عبول ولا بدون عفش. شلون بدون عفش؟ لا قل له ايش بدك تسوي بالعفش؟ ايش بدك تسوي بالعفش؟ سام بيقول لبان ايش بدك تسوي بالعفش؟ لا ايش يا بدك sen تاني رجال anlamıyorum, anlamıyorum. هون سان وبان، ايش هي سان وبان؟ ما خلص بفهم لي. ما بفهم. لا ايش عم ما بفهم؟ بده يجي. ايش هاي ايش هاي سان ما وبان؟ ما بده لك. ايش سان وبان؟ Tövbe هلا لا tövbe. بفهم. لا ايش هاي سان بان انت فهمني. صلى على النبي انت ايش لا انا بدك يا جاي لك زلمة؟ تترجم لي ولا جاي تعمل لك ايش يعني سان ايش يعني هلا بان؟ سان اعطاني 50 لبان، بدك تاجره البيت لبان بدك تاجره. Yok ne diyorsun sen ya? Yürü git ya. هون ما بده يأجر البيت. ايش سان ايش سان بس فهمني. Yürü yürü yürü. ايش سان؟ Yürü yürü. Yürü yürü ya. Ne diyorsun sen anlamıyorum ya. Ya yürü. ايش بك يا معلم؟ هدي. يا يا. ما تاجر البيت. لا ايش بك معصب؟ Yürü yürü yürü. Ya kardeşim yürü git ya. Yürü yürü. Yürü yürü ya. انت بس جحش Kardeşim yürü طول git بالك. ya. طول بالك. Buyur. قول سان يا جحش بدك تاجره البيت لما بدك تاجره لسان. Ya çek de git ya. ابوس ايدك صار لك ساعة عم تقول له سان وبان تاجر، ايش يعني سان ايش يعني بان؟ لحضرتك تعلمني لغتي كمان؟ لا قل لي شو معناتها؟ هلا بان انا، سان انت. هلا صار لك 4 سنين عم تشتغل بالترجمة على سان وبان؟ لك حبيبي صار لي 4 سنين، انا عندي مكتب من ورا ايش من يا علي حلال بان بده يخرع على سان، اطلع له 50 تحت، اطلع له 50 سان وبان، اطلع له 50 اطلع له 50 لحظة عيونك خرايح كل واحد بيجي لك يا زلمة انت بدي اشتكي عليك هلا. قوم لك قوم لك قوم سان وبان في الخرا بيجي أول بالك. بصير مترجم هون خراي عليكم، ما عاد بدي البيت.